السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائنا في كل مكان، إن شاء الله راكم بالصحة وعافية وسعادة وسلامة. قصتنا اليوم من روائع ألف ليلة وليلة بعنوان علي وزمرد. نتمنى لكم سهرة ممتعة معها. قالوا ناس زمان: لا تجري جري الغزال في المهمودة، ولا تشابط السما بيديك، ما تاخذ إلا ما يكتب لك، وما تكسب إلا ما يعطيك. وبسم الله بديت، وعلى النبي صليت. كان يا مكان يا سادة يا كرام، يحكوا بكري على تاجر بماله تجارته ولبس عليه، وعنده طفل واحد باهي في الخليقة والصفات، وكامل الوصاف، والكامل ربي سبحانه. كبر التاجر في العمر وحس باللي أجله قرب، نادى ولده اللي كان اسمه علي ووصاه وقال له: يا ولدي، ما تعاشر حتى واحد من الناس باش ما يضرك حد، وما تصاحب صاحب السوء، ودير الخير وصدق، واحفظ ربي يحفظك، وصون مالك وما تفرطش فيه، وارحم المساكن والفقراء وتصدق عليهم، وياك تتبع طريق الشر والمعاصي، راك تهلك. واستغفر باباه وشاهد ومات. بكى عليه ولده وحزن حزن شديد، وجاب مدة وهو على الحالة هذه، وزادت لحقت يماه ودار عليها كما دار على باباه وكثر. هيا سيدي في نهار من نهارات قال: قدر الله ما شاء فعل، خلي النوض نروح نخدم على روحي. وراح للحانوت تاع باباه، هاو يشري ويبيع، وطبق وصية باباه ما يهدر مع حتى واحد لمدة عام. بعد العام هذا بدأ يدور به الشيطان ويوسوس له، حتى تبع طريق الغالطة، وصرف كل مال بوه وواش عنده كامل، وقعد هكاك حتى ندم وقال مع روحه: نروح للناس اللي صرفت عليهم مالي يعاونوني. ناض وراح لكل واحد منهم، بصح ولا واحد منهم عاونه حتى بدينار واحد. اللي يروح ليه يهرب ويتدرج ويقفل في وجهه الباب. في نهار من نهارات وهو في السوق يشوف الناس ملمومين، تعجب وقرر يروح ويشوف وش كاين. يلقى تاجر يبيع في جارية جمالها ما شاء الله، سبحان اللي خلق وصور، واسمها زمرد. تعجب عليه من جمالها وقال: خلي نقعد ونتفرج ونشوف بقداه مولاها يبيعها وشكون اللي يشريها. بدا كل تاجر يعطي السومة، واحد يقول ب200 دينار، والآخر يزيد يقول ب500 دينار، وهك. بصح مولاها قال: راني ما نبيعهاش إلا إذا وافقت هي على لي يشريها. قدم شيخ كبير باش يشريها، ما حبتش، وقالت المولاها ما نقبلش بيه. وهك شيب كامل حبوا يشروها، لكنها ما قبلتش بحتى واحد منهم. قال ليها مولاها: إما على خير شكون اللي تحبه يشريك. دورت زمرد عينيها، شافت عليه واقف، حسبته حتى هو راجل غني وحاب يشريها. قالت المولاها: هذاك يا سيدي نقبل يشريني. اداها مولاها وراح لعليه وقال له: هذه الجارية تاعي، حسن وجمال ودين واخلاق وخياطة ما شاء الله، تخيط الحرير وتبيعه في السوق. علي طبس راسه وقال لروحه:
منين راح نجيب حقها؟ أنا حتى حق خبزة ما عنديش. زمرد كانت ذكية، عرفته باللي ما عندوش المال باش يشريها، شارت له بيديها وفيها كيس فيه 1000 دينار، وعطته له سرقة على سيدها، وقالت له شريني بيه. هزوا عليه وشراها، وثم بعد راحوا كتبوا كتابهم وولات مرته. داها عليه للدار، دخلت لقت الدار فارغة ما فيها حتى حاجة. جبدت له كيس تاع دراهم وقالت له هاك جهز لينا بيه الدار. راح عليه للسوق وشرى كل ما تحتاجه، وعاشوا مع بعضاهم متفاهمين وراضيين باللي قسموا ربي سبحانه. وكانت زمرد تخيط في بساطات الحرير ويديهم عليه ويبيعهم في السوق، وكانت كل مرة توصيه وتقول له رد بالك تبيعوا لواحد غريب ولا عابر سبيل، رانا نتفارقوا، حسات في كل بلاصة وعينيهم علينا حابين يفرقونا. يقول لها علي حاضر نبيعوا غير لصاحبي التاجر. هيا سيدي في نهار من نهارات دا عليك العادة لبساطات تاع الحرير باش يبيعهم للتاجر اللي موالف يبيعهم له. لقى عنده رجل غريب، قال له وانا نشريها عليك. علي ما بغاش في الاول، بصح الغريب اعطاله سومة مليحة فيه ولا شراه من عنده، وهز حقه وروح للدار. وهو ماشي في الطريق يشوف في الغريب اللي شراه من عنده البساط، يتبع فيه حتى وصل لداره. تلفت عليه وقال له واش بيك تتبع فيا؟ قال له الغريب عطشان يا سيدي، اعطيني شربة ماء واجرك على الله. قال علي لروحه هيا نعطيه يشرب، على الاقل نربح فيه اجر. تخلي عليه لداره، ملالو كاس ماء، وهنا قالت له زمرد بعطي البساط للتاجر ولا غريب؟ قلبي ما قايل لي خير. قال لي علي لا بعتو للتاجر اللي موالف نبيع له. وخرج هاز كاس الماء في يدو، يلقى الغريب اللي دار روحو عطشان دخل لداخل. قال له علي واش مدخلك لدار خطياتك، علاه ما قعدتيش لبرا؟ قال له اسمح لي يا سيدي حسبت دارك فارغة. اعطالو علي كاس الماء شرب، بصح الغريب ما خرجش من الدار. قال له علي روح تروح على روحك ضرب. قال له الغريب راني ميت بالجوع، اعطيني شوية خبز وحتى لو يابس. قفل عليه باب الدار وحط المفتاح في جيبه، وراح شراله الماكلة من السوق وجابها له، حطها قدامه وقال له كول. قال له الغريب كل معايا يا سيدي، راهو عيب مول الدار ما ياكلش مع الضيف. بدا علي ياكل معاه. حكم الغريب دار واحد العشبة ترقد في الخبز بلا ما يشوفوا عليه، وعطاله كلاه. هو كلا الخبزة قد قد وهو طاح دايخ. سرق له الغريب مفتاح الدار وراح يجري يخبر خوه. وخوه هو الشيخ الكبير اللي كان حاب يشري زمرد لكنها ما قبلتش بيه، وكان اسمه رشيد، والغريب اسمه برسوم. لما رشيد وبرسوم جماعة وجاوا الدار عليه، حلوا الباب بالمفتاح وهزوا زمرد وهددوها لو كانت عيط وقتلوها، وقفلوا الباب وحطوا المفتاح حذا رجلها عليه اللي مازال دايخ. هيا سيدي دا رشيد زمرد للقصر تاعو، وأمروا الخدام يضربوها حتى يتقطع نفس تاعها، وقال لها هذا في حق الإهانة تاعك. قالت له حسبي الله ونعم الوكيل فيك، فرقت بيني وبين راجلي. وهك كل يوم يؤمر خدامه إنهم يضربوها ويرموها على الأرض بلا ماكلة ولا شراب، وهي صابرة وموكلة أمرها لله.
نرجعوا ذرك لعلي. كي فاق من النوم قال: يا زمرد وينك؟ ما جاوبتوش. أعرف باللي راهو تخدع. قعد يبكي ومنها خرج لبرا وبدا يعيط على مرته، والناس حايرين فيه ويقولوا: مسكين واش بيه قيل هبل. وهو على الحالة هذه حتى هبط الليل، رقد في الزنقة. في الصباح كي ناض دار واش دار النهار اللي قبله، يمشي في الزنقة ويبكي ويعيط على مرته زمرد، حتى شافته العجوز الستوت. غاضها، قالت له: على سلامتك يا وليدي، وش صرالك حتى وليتي في الحالة هذه؟ حكى ليها عليه قصته كاملة. قالت له: لا حول ولا قوة إلا بالله. وبعدها قالت له: روح ضرك بعد للسوق يا ولدي وشري لي صيغة، شوي خواتم وسلاسل ومسايس، وحطهم في صندوق صغير وارواح. راح عليه شرا كيما قالت له وجاب ليها. حطت الصندوق فوق راسها وتلحفت وهزت عكازها في يدها ودارت روحها تدور من دار لدار تبيع في الذهب، حتى وصلت لدار رشيد اللي يخطف الزمرد. وقفت حدا الباب تسمع في صوت وحدة تبكي وتئن. طبطبت، خرجت جارية حلت ليها الباب ودخلتها. قعدت العجوز الستوت في وسط الدار وتلموا بها الجاريات يشوفوا في الذهب، وهي هاي تدور في عينيها باش تعرف صوت البكاء منين جاي. هي السيدي تشوف في وحدة راكدة على الأرض مربوطة بحبل وحالتها حالة. بكت عليها العجوز الستوت وقالت لهم: وش بيها البنية هذه؟ حكاولها القصة. قالت لهم: حلوا لي هرباتها وكلوها وشربوها، وكي يجي سيدكم ربطوها تديو فيها الأجر. وراحت لعجوز الزمرد وقربت منها وقالت ليها: على سلامتك يا بنتي، غدوة في نص الليل تهبطي من الشباك تاع الدار تلقاي راجلك عليه يستنى فيك لتحت، هربي معاه. قالت ليها الزمرد: بارك الله فيك يا يما. وخرجت لعجوز الستوت وخبرت عليه بالخطة تاعها وقالت له صفر ليها باش تسمعك وتهبط. هيا سيدي هبط الليل والناس كامل حكموا ديارهم. خرج عليه وراح لتحت شباك الدار كيما قالت له العجوز الستوت ووقف يستنى. بالصحة عليه كان تعبان ونعسان، رقد بلا ما يفيق مع روحه. في الوقت هذا كان واحد السارق يدور في المدينة، شاف دار رشيد اللي يخطف زمرد حب يسرقها، وقف تحت الشباك يلقى عليه راقد ثم والعمامة فوق راسه. نحى هالو وقال: هذه نطلع بها للشباك. وهنا طلت زمرد من الشباك، شافت السارق واقف تحته، ما فرزتوش في الظلمة، حسبته رجلها عليه، صفرت له. عاود السارق صفر ليها، هبطت من الشباك ومعاها كيس دراهم. قودها السارق وهو يجري. قالت له: سبحان الله، العجوزة أمس قالت لي راك تعبان ومريض، وذرك راني نشوف فيك تجري كيما الغزال. ما ردش عليها السارق. توسوست زمرد وعرفته ماهوش رجلها، بدأت تعيط. قال لي: اسكتي اسكتي ولا نقتلك. سكتت زمرد وبكت وفوضت أمرها الرب سبحانه وقالت: لا حول ولا قوة إلا بالله، من مصيبة لمصيبة. الحق السارق ومعاه زمرد لدارو اللي كانت بعيدة على المدينة، وكانت يماه عايشة معاه. حطها عندها وقال لها: عسيها يا يما حتى نرجع. خرج السارق من الدار
وهنا تلفتت زمرد للعجوزة وقالت لها: يا يما خليني نفليلك شعرك. قالت لها: هي بنتي، والله راسي ياكل فيا وعندي ياسر ما رحتش الحمام، ديري فيا مزية. بدات الزمرد تفلي ليها حتى نعست أم السارق ورقدت. وهنا تلفتت زمرد للدار تلقى قشات جندي وسيف وعمامة، لبستهم وحطت السيف في جنبها والعمامة فوق راسها ودارت روحها راجل، وركبت الفرس وهزت مالها وقالت: يا ستار العيوب استرني. وخرجت وحكمت الطريق هايمة في أرض الله الواسعة. قعدت زمرد 10 أيام وهي تمشي في البر الخالي وتاكل في الحشيش هي والفرس تاعها، وتشرب من ماء الغدير اللي تلقاه في الطريق، حتى وصلت لواحد المدينة. قربت للباب تاعها تلقى الجنود والقياد والأمراء تاع المدينة هذه ملمومين في بابها. قالت: عجايب، أكيد كاين سبب. قربت ليهم وإذا بالجنود والقياد والأمراء جاوها يجروا وفي بالهم باللي هي راجل. جاوها قالوا لها: على سلامتك يا مولانا السلطان، على سلامتك يا مولانا السلطان، يا سلطان الزمان. تعجبت زمرد وقالت لهم: خير وش بكم يا ناس؟ قالوا لها: من عاداتنا كي يموت سلطان المدينة تاعنا وما يكونش عنده ولد نخرجوا ونقعدوا في فم باب المدينة 3 أيام، واللي يدخلها الأول نعينوه هو سلطان البلاد. والحمد لله جيت انت وباين فيك ولد ناس كابر. زمرد كانت ذكية، قالت لهم: هيه أنا ثاني بابا قايد البلاد الفلانية وغضبت منه وخرجت من الدار ومشيت حتى وصلت عندكم، وهذا الذهب والمال اللي عندي جبته باش نتصدق به على الفقراء والمساكن والقلالة. فرحوا بها الخدام ودوها للقصر وفي بالهم دايما راهي راجل، وقعدوها على كرسي الحكم. ومن هذا اليوم ولات زمرد السلطان تاع المدينة هذه، وفاتت الأيام وهي تحكم بالعدل حتى كسبت قلوب الناس فيها، وولاو كل أهل المدينة صغار وكبار ونساء ورجال يدعوا لها غير بالخير. هيا سيدي في نهار من نهارات تفكرت زمرد راجلها علي وباتت تبكي ودعت ربي انه يجمعها بيه كاش نهار، وباتت ايام وليالي وهي على الحالة هذه. هيا سيدي واحد النهار هي قاعدة تخمم حتى جاتها فكرة في راسها. قالت: في كل راس شهر يعني بداية الشهر ندير ملمة كبيرة ونطلب من الخدام يطيبوا كل ما لذ وطاب ونحطوا في الساحة تاع المدينة ونعيط لكل الناس المدينة ياكلوا. بالك يسمع راجلي بالملمة هذه يجيني ونشوفه. هيا سيدي طبقت زمرد الحاجة هذه وولات كل راس شهر تلم ناس المدينة كامل ويطيبوا ليهم الخدام كل ما لذ وطاب ويتلموا في ساحة المدينة ياكلوا. في نهار من نهارات والناس ملمومين ياكلوا في الماكلة وهي فوق الكرسي تاعها تشوف فيهم، تخلي السارق اللي خطفها من دارها اللي اسمه برسوم عرفاته وطلبت من خدامها يجيبوه. جابوه، قال لها: السلام عليكم. وفي باله سلطان. قالت له: شكون انت وش دير هنا؟ قال لها: انا تاجر وجيت نشري السلعة. خزرت فيه ومن بعد قالت له: علاه تكذب؟ انت يسموك برسوم وجاي من مدينة بعيدة تحوس على جارية، قول الحق. خاف برسوم وقال لها الحقيقة. خدام توحى حاروا وتعجبوا
قالوا سبحان الله، السلطان تاعنا هذا وحده يعرف حتى العبد واش يخبي من أسرار. قالت لهم زمرد دوها عليا للمشنقة يلقى جزاؤه. زاد راس الشهر اللي بعده نفس الشيء، جا الشيب الكبير خو برسوم اللي قلنا اسمه رشيد، وعملت له زمرد كيما عملت الخو السارق كيف كيف. وهك خذت زمرد حقها من كل اللي ظلموها وفرقوها على رجلها علي. هيا سيدي فاتت الأيام، حتى في نهار من نهارات قعدت زمرد تبكي مهمومة في القصر تاعها وتخمم في رجلها علي، وخايفة يفوت العمر وتموت وما تزيدش تشوفه. تخلى راس الشهر دارت كيما مولفة الدير، وقعدت في الساحة تشوف الناس يوكلوا، وإذا بيها تشوفي واحد داخل من باب المدينة باين عليه التعب والجوع، وقدم وبدا يوكل. خزرت فيه زمرد مليح، عرفاته علي راجلها، طارت بالفرحة وما صدقتش، وقالت يا ربي الحمد لله انك رديتي لي راجلي سالم غانم وجمعتيني بيه بعد ما ايست. بصح ما حبتش تبين قدام خدامها باش ما يفيقوش بلي سلطانهم امرأة. بعد ما كمل راجلها علي كلاه طلعت للقصر تاعها وقالت لخدامها جيبولي الرجل الغريب اللي كان يوكل. جابوه لها وأمرتهم يخرجوا من القاعة. خرجوا، قالت له الحمد لله على سلامتك يا علي، أنا زمرد مرتك. طار علي بالفرحة وسجد لربي وشكروا إنه لم شملهم بعد فراق دم شهور. وحكيت له زمرد حكايتها واش صرا فيها، وحكى ليها هو ثاني، وقرروا إنهم يخلوا المدينة ويرجعوا لدارهم. طلع النهار، قالت زمرد للخدام تاوعها باللي راهي مسافرة مع الرجل الغريب اللي هو رجلها للبلاد الفلانية سمانة وترجع. وسافرت زمرد مع علي رجلها ورجعوا لدارهم وعاشوا متهنيين، ورزقهم ربي ولاد وبنات، وفرقتهم غير الموت. وسبحان الحي الذي لا يموت. هنا خلصت حكايتي، نقول لكم طلعوا في رواحكم وليلتكم سعيدة. دمتم في حفظ المولى، والسلام عليكم.